السلام عليكم، أنا أحمد سمير، أهلا بيكم في فيديو جديد. فيديو النهارده هتكلم عن أفضل 10 عروض رويال رامبل في التاريخ. بما إننا طبعا بنقترب من رويال رامبل 2024، فحبيت إن أنا أتكلم عن رويال رامبل، عروض رويال رامبل بشكل عام، وأفضل عروض في تاريخ رويال رامبل. فقبل ما نبدأ عايزك تعمل اشتراك في القناة لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو، وخلونا نبدأ. طبعا عروض رويال رامبل هي بالنسبة لي أفضل عرض في السنة، أنا بحبه أكتر من راس المنيا كمان، فهو عرضي الشهري المفضل. رويال رامبل الناس كلها بتستمتع بيه، سواء أنت متابع للمصارعة أو لا. في ناس كتير ما بتتابعش المصارعة أصلا، وبتستنى رويال رامبل من السنة للسنة علشان المتعة اللي بتكون في رويال رامبل. فكرة رويال رامبل أصلا بدأت في 1988 في شهر يناير، وهي فكرة كلها بتدور حوالين إن 30 مصارع بيدخلوا للحلبة مع بعض، وبيبتدوا المباراة، والناس بتحاول أو المصارعين بتحاول تخرج المصارع من فوق الحبل الثالث وترميه بره الحلبة. آخر واحد بيفضل في الحلبة هو الفائز بالمباراة، وبيفوز بفرصة إن هو ينافس على اللقب اللي هو بيختاره في المين ايفنت في راس المانيا. فطبعا بتكون فرصه كبيره جدا لاي مصارع يفوز بالرويال رامبل. عرض رويال رامبل 2023 كان كويس، افضل من السنه اللي قبلها 2022، لكن طبعا مش هقدر احطه في افضل 10 رويال رامبل في التاريخ، لان في كتير افضل منه، وهنذكرهم مع بعض دلوقتي. فخلينا نخش على القائمة على طول. ورقم 10 معانا هو رويال رامبل 2002، اتلعب في تاريخ 20 يناير 2002 في جورجيا في أمريكا. وكانت مبارياته كالتالي: كانت مباراة WWF تاج تيم تشامبيونشيب بين دادلي بويز ضد سبايك دادلي وتاز، وفاز في المباراة دي سبايك دادلي وتاز. مباراة WWF انتركونتيننتال تشامبيونشيب بين ايدج البطل وويليام ريجل، وفاز في المباراة ويليام ريجل. مباراة WWF Women's Championship بين تريش ستراتس البطلة ضد جاس، وفازت تريش ستراتس. مباراة ستريت فايت بين فينس ماكمان وريك فلير، وفاز في النهاية ريك فلير. مباراة على لقب الاندسبيوتد WWF Championship بين كريس جيريكو البطل بتاع الحزام ضد ذا روك، وفاز في النهاية كريس جيريكو. وطبعا مباراة الرويال رامبل الرجال، وفاز فيها تريبل اتش، وبعتبرها واحدة من أفضل الرويال رامبل بصراحة، أو رقم 10 معانا، لأن العودة بتاع تريبل اتش بعد ما هو غاب 9 شهور بسبب الإصابة، ورجع وفاز بالرويال رامبل. كانت الناس يعني ساعتها الجمهور كان على أشد لحظات الفرحة في الوقت ده. يعني كان ساعتها كان الجمهور سعيد جدا بالعودة بتاع تريبل اتش. الناس بتفتكر رويال رامبل 2002 باللحظة بتاع عودة تريبل اتش وفوزه في الرويال رامبل، ودي يعني لحظة كانت مهمة، بس برضه الموضوع ما كانش غير عادل، لأن المباراة نفسها كانت كويسة جدا. ستون كولد ستيف أوستن قدم مباراة رائعة جدا في الرويال رامبل دي، وشفنا عودة مستر بيرفكت، وشفنا ميفن بيوكسي ذا أندرتيكر. فكان في أكتر من لحظة كويسة في المباراة، لكن اللي الناس افتكرته هو عودة تريبل اتش وفوزه بالرويال رامبل. ومباراة تانية برضو في العرض كانت كويسة ومحدش بيفتكرها كتير، وهي مباراة ذا روك ضد كريس جيريكو على لقب بطولة WWF. فكان العرض كويس، يستحق انه يتواجد معانا في القائمة. رقم 9 معانا هو عرض رويال رامبل 2019. تاريخ العرض كان يوم 27 يناير 2019 في أريزونا في أمريكا، وكانت مبارياته كالتالي: مباراة على لقب سماك داون ويمنز تشامبيونشيب بين البطلة أسكا وباكي لينش، وفازت في النهاية أسكا. مباراة على ألقاب التاج تيم سماك داون بين فريق زبار اللي متكون من شيماس وسيزارو ضد شين ماكمان وزاميز، وفاز في النهاية شين ماكمان وزاميز. مباراة على لقب WWE رو ويمنز تشامبيونشيب بين البطلة روندا راوزي ضد ساشا بانكس، وتفوز روندا راوزي بالمباراة. مباراة الرويال رامبل النسائية واللي فازت بيها باكي لينش. مباراة على لقب الدبليو دبليو اي، وكانت بين دانيال براين البطل ضد ايجي ستايلز، وفاز في النهاية دانيال براين. مباراة على لقب اليونيفرسال تشامبيونشيب بين البطل بروك ليزنر وفين بالر، وفاز في النهاية بروك ليزنر. ومباراة الرويال رامبل للرجال اللي فاز بيها سيس رولينز. من الصعب ان انت تقيم مباريات الرويال رامبل 2019، لان كل المباريات كويسة، لكن ما بتوصلش للحد الممتاز.
افضل مباراه على الورق كانت المباراه الافتتاحيه للعرض بين باكي لينش واسكا، واللي يعتبر يعني دي واحده من افضل مبارياتهم مع بعض. بعدها روندا راوزي وساشا بانكس حاولوا ان هم يجاروا المباراه الافتتاحيه، وعملوا واحده من افضل المباريات اللي عملتها روندا راوزي في دبليو دبليو اي. مباراه دانيال براين وايجي ستايلز كانت يعني حاسس ان هي ما فيهاش باور، او ما فيهاش مثلا حماس اكتر من ان هو كان مطلوب. ومباراه بروك ليزنر وفين بالر كانت كويسه بس كانت قصيره. المباراتين بتوع الرويال رامبل الرجاليه والنسائيه ما كانوش ممتازين، لكن كانوا فوق المتوسط. وبالذات رويال رامبل النسائيه لما باكي لينش دخلت يعني بشكل غير متوقع وفازت في المباراه، والناس كانت عايزه كده في الوقت ده. وبرضه فوز سيث رولينز بالرويال رامبل للرجال كان القرار الصحيح في الوقت ده. ونروح بعد كده رقم 8 وهي رويال رامبل 2005، وكانت في تاريخ 30 يناير 2005، وكان في مكانها كاليفورنيا امريكا. وكانت مبارياتها كالتالي: شون مايكلز ضد ايدج وفاز في النهايه ايدج. مباراه التابوت بين اندرتيكر وهيدن ريك وفاز في النهايه اندرتيكر. مباراه على لقب الدبليو دبليو اي تشامبيون شيب بين جي بي ال البطل ضد بيك شو ضد كيرت انجل وفاز في النهايه جي بي ال. مباراه على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيون شيب بين البطل تريبل اتش ضد راندي اورتن وفاز في النهايه تريبل اتش. ومباراة الرويال رامبل اللي فاز فيها باتيستا. عرض الرويال رامبل 2005 الناس كلها بتفتكره بالخطأ الشهير اللي حصل في الرويال رامبل، يعتبر هو يعني أكبر خطأ مش بس في تاريخ الرويال رامبل، ده في تاريخ الدبليو دبليو كلها. لما شفنا باتيستا وجون سينا كانوا واقفين آخر اتنين في الحلبة، والاتنين وقعوا في نفس التوقيت ورجلهم لمست الأرض في نفس الوقت، وعرفنا في الآخر إن ده ما كانش المفروض هو اللي يحصل، كان المفروض باتيستا ما يقعش من الحلبة. لكن شفنا بعد كده فينس ماكمان دخل وعاد المباراة بينهم، وفي الآخر فاز باتيستا. على الرغم من إن الناس كلها بتفتكر رويال رامبل 2005 بالخطأ الشهير ده، لكن العرض نفسه كان كويس ما كانش وحش. مباراة شون مايكلز وإيدج كانت كويسة جدا وهي اللي بدأت العرض. ومباراة تريبل اتش وراندي أورتن كانت كويسة أفضل من مباراتهم في راس المنيا 25، لكن أقل من المتوقع. ونروح بعد كده الرقم 7 وعرض رويال رامبل 1992. التاريخ كان 19 يناير 1992، والمكان كان نيويورك أمريكا. وكانت مباراة العرض كالتالي: مباراة بين ذا أورينت إكسبريس ضد ذا نيو فاونديشن وفاز في النهاية ذا نيو فاونديشن. مباراة على لقب دبليو دبليو اف انتر كونتيننتال تشامبيونشيب بين رودي بايبر وهو البطل ضد ذا ماونتي وفاز في النهاية رودي بايبر. مباراة بين ذا بيفرلي براذرز ضد ذا بوش واكرز وفاز في النهاية ذا بيفرلي براذرز. مباراة على ألقاب التاج تيم بين ذا ليجن اوف دوم ضد ذا ناتشرال ديزاسترز وفاز في النهاية ذا ناتشرال ديزاسترز. ومباراة الرويال رامبل اللي فاز فيها ريك فلير. على عكس مباريات الرويال رامبل بتتميز مباراة الرويال رامبل 1992 ان هي ما كانتش الفائز بيها هيلعب على لقب في راس المنيا، لا هي كانت اصلا ملعوبه على بطوله الدبليو دبليو اف تشامبيون شيب. وطبعا اتميزت بريك فلير اللي دخل من المركز الثالث وفاز بالمباراه في النهايه. فالناس كلها في ناس كتير بتعتبر ان دي افضل مباراه في رويال رامبل اصلا، لكن انا حاططها في المركز السابع. مباراه التاج تيم برضو كانت كويسه، هي ومباراه لقب القارات، فبالتالي حطيت رويال رامبل 92 رقم 7 معايا في القائمه. ونروح بعد كده الرقم 6 وهي رويال رامبل 2018، وكان تاريخها يوم 28 يناير 2018 في بنسلفانيا امريكا. وكانت مباراتها كالتالي: مباراه هانديكاب على لقب دبليو دبليو اي تشامبيون شيب بين اي جي ستايلز البطل ضد سامي زين وكيفن اونز وفاز في النهايه اي جي ستايلز. مباراة على ألقاب التاج تيم لسماك داون بين الأبطال ذا أوسوس ضد تشاد جيبل وشيلتون بنجامين وفاز في النهاية ذا أوسوس. مباراة الرويال رامبل للرجال واللي فاز فيها شينسكي ناكامورا. مباراة التاج تيم لعرض رو بين الأبطال سيث رولينز وجيسون جوردن ضد شيماس وسيزارو وفاز في النهاية شيماس وسيزارو. مباراة على لقب WWE Universal Championship بين البطل بروك ليزنر ضد كين ضد برون سترومان وفاز في النهاية بروك ليزنر. ومباراة رويال رامبل للنساء، وهي تعتبر أول مباراة رويال رامبل نسائية،
وفازت فيها اسكا. كان الرويال رامبل 2018 الناس فاكراه وهتفضل فاكراه للابد، لان هو زي ما قلت في اول مباراه رويال رامبل نسائيه، واللي كانت اعلى من التوقعات بصراحه، وقدموا كلهم اداء ممتاز، والناس فرحت بفوز اسكا في النهايه لان هي كانت تستحق، وكانت طبعا هتروح على بطله من البطلتين، سواء اليكسا بليس اللي هي عرض رو او شارلوت فلير لعرض سماك داون. وشفنا في العرض ده البدايه او الظهور الاول لروندا راوزي في دبليو دبليو اي. وكان على اليمة الثانيه الرويال رامبل للرجال فاز فيها شينسكي ناكامورا، وكانت تعتبر هي يعني بدايه حقبه جديده، والناس كلها كانت متحمسه لشينسكي ناكامورا ضد اي جي ستايلز في راس المنيا، وكانت تعتبر مباراه احلام، لكن المباراه نفسها في راس المنيا ما جاتش قد التوقعات. وشفنا المباراه بين سترومان وكين وبروك ليزنر اللي انتهت بسرعه، وشفنا فيها ان بروك ليزنر ضرب برون سترومان يعني ضربه حقيقيه عن عمد، وطلع الكلام ده بعد العرض وعرفنا الاخبار دي، فيعني في كذا حاجه في العرض فاكرينها، فبالتالي حطيته رقم 6 معانا. بعد كده نروح للتوب 5 وافضل 5 عروض رويال رامبل في التاريخ. رقم 5 معانا هو عرض رويال رامبل 2008. التاريخ يوم 27 يناير 2008 في ماديسون سكوير جاردن في نيويورك امريكا. وكانت مباريات العرض كالتالي: ام في بي ضد ريك فلير وفاز في النهايه ريك فلير. كريس جيريكو ضد جي بي ال وفاز في النهايه جي بي ال. مباراه على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيون شيب بين ايدج البطل ضد ري ميستيريو وفاز في النهايه ايدج. مباراه على لقب الدبليو دبليو اي بين راندي اورتن البطل ضد جيف هاردي وفاز في النهايه راندي اورتن. ومباراه الرويال رامبل اللي فاز فيها جون سينا. طبعا الناس كلها بتفتكر رويال رامبل 2008 بعوده جون سينا بعد 3 اشهر من الاصابه، رجع يعني في وقت قياسي انه قعد 3 اشهر بس كان مصاب. شفنا في 2007 الناس كلها كانت بتعمل صفرات استهجان ضد جون سينا، لكن لما رجع في الرقم 30 في رويال رامبل 2008 الناس كلها فرحت وكانت سعيده بعودته، وشفناه بيفوز في الرويال رامبل. وفضلت العوده بتاعته دي هي يعتبر واحده من افضل العودات في التاريخ، وهي واحده من افضل لحظات جون سينا في تاريخه كله. وبالنسبه للمباراه نفسها بدات بدايه رائعه مع اندرتيكر وشون مايكلز، وشفنا عوده برضه مفاجئه من رودي بايبر، وشفنا برضه في العرض راندي اورتن بيفوز على جيف هاردي في مباراه كويسه، وشفنا ايدج بيدافع عن لقبه ضد ري ميستيريو. المباريات دي يعني ما انصحكوش ان انتوا تشوفوها اساسا، يعني هي مش مباريات من افضل المباريات في العالم، لكن هي كانت مباريات كويسه ان هي بتساعد على خدمه عرض رويال رامبل وبتقف جنب المباريات بتاع رويال رامبل الرئيسيه. فهو اصلا عاده الرويال رامبل بتكون كده يعني على التاريخ، بتكون بتتميز بالرويال رامبل المباراه الرئيسيه، والمباريات اللي معاها بتكون مش قد كده، هي بتحاول بس على قد ما تقدر ان هي تساعد في بناء العرض مع المباراه الرويال رامبل الرئيسيه. لكن مباريات الرويال رامبل اللي قلتها الترتيب كلها مباريات كويسه جدا، لو عايزين تشوفوها اتمنى ذلك. ونروح بعد كده المركز الرابع وهو رويال رامبل 2000 يوم 23 يناير 2000 في ماديسون سكوير جاردن نيويورك امريكا. وكانت مباريات العرض كالتالي: كيرت انجل ضد تاز وفاز في النهايه تاز. مباراه تاج تيم طاولات او ترابيزات بين فريقين ذا دادلي بويز ضد ذا هارديز وفاز في النهايه ذا هارديز. مباراه على الاندسبيوتد دبليو دبليو اف انتر كونتيننتال تشامبيونشيب بين كريس جيريكو وتشاينا وهارد كور هولي وفاز في النهايه كريس جيريكو. مباراه على القاب التاج تيم بين ذا نيو ايدج اوتلوز ضد ذا اكوليديز وفاز في النهايه ذا نيو ايج اوتلوز. مباراه على لقب دبليو دبليو اف تشامبيونشيب بين البطل تريبل اتش وكاكتس جاك وفاز في النهايه تريبل اتش. ومباراه الرويال رامبل اللي فاز فيها ذا روك. على عكس عروض رويال رامبل ان الرويال رامبل هي اللي بتسرق النظر من العرض المباراه نفسها، لكن في عرض رويال رامبل 2000 مباراه تريبل اتش ضد كاكتس جاك هي اللي سرقت الانظار عن الرويال رامبل نفسها. اتنافس الاثنين في مباراه ستريت فايت على لقب الدبليو دبليو اي تشامبيون شيب، واللي عزز مكان تريبل اتش كنجم كبير. وشاهد العرض برضو الظهور الاول لتاز اللي هزم كيرت انجل في المدينه بتاعته، ومباراه طاولات برضو ممتازه بين ذا دادلي بويز وذا هارديز. لسوء الحظ مباراه الرويال رامبل نفسها كانت مخيبه للامال، ما كانتش على قد التوقعات خالص، لكن باقي مباريات العرض كانت كويسه جدا. وفي مباراه الرويال رامبل جه ذا روك في المركز 24 وفاز في المباراه، لكن
لو اعتبرناها من الناحية الفنية بيك شو هو اللي كان يعتبر النجم الأبرز في المباراة دي يعني، لكن ذا روك هو اللي فاز في النهاية. ونروح بعد كده للتوب 3 أفضل 3 عروض رويال رامبل في التاريخ. رقم 3 هي رويال رامبل 2020 يوم 26 يناير 2020 في تكساس أمريكا. وكانت مباريات العرض كالتالي: مباراة فولز كاونت انوير بين رومان رينز وكينج كوربن، وفاز في النهاية رومان رينز. مباراة الرويال رامبل النسائية واللي فازت بيها شارلوت فلير. مباراة على لقب سماك داون ويمنز تشامبيونشيب بين البطلة بيلي ضد ليسي ايفنز، وفازت في النهاية بيلي. مباراة على لقب دبليو دبليو اي يونيفرسال تشامبيونشيب بين البطل ذا فيند ضد دانيال براين، وفاز في النهاية ذا فيند. مباراة على لقب الرو ويمنز تشامبيونشيب بين البطلة باكي لينش ضد اسكا، وفازت في النهاية باكي لينش. ومباراة الرويال رامبل للرجال واللي فاز فيها درو ماكنتاير. عرض الرويال رامبل 2020 كان عرض كويس جدا، واللي ميزه طبعا اللي هو الرويال رامبل للرجال اللي كان المين ايفنت اصلا في العرض. شفنا ان بروك ليزنر البطل ساعتها دخل اول واحد، وبدا المصارعين يدخلوا واحد ورا الثاني، وبدا يقصيهم بروك ليزنر لحد ما شفنا دخول درو ماكنتاير واقصى بروك ليزنر من الحلبه، وفاز في النهايه درو ماكنتاير عشان يواجه بروك ليزنر على لقب دبليو دبليو اي في راس المنيا. وشفنا في رويال رامبل 2020 عودة تاريخية لإيدج بعد 11 سنة غياب بسبب الإصابة. على الرغم من إن مباراة الرويال رامبل نفسها كانت كويسة وهي اللي طغت على العرض، لكن باقي مباريات العرض كانت كويسة. يعني مثلا فوز شارلوت فلير بالرويال رامبل للنساء كان كويس، ومباراة اللقب بين باكي لينش وأسكا كانت كويسة بشكل غير مفاجئ. وبرضه مباراة ذا فيند ضد دانيال براين كانت مباراة كويسة وما تتنسيش. ونروح بعد كده لرقم 2 معانا في القائمة، وهو عرض رويال رامبل 2007. تاريخ العرض يوم 28 يناير 2007 في تكساس أمريكا. وكانت مباراة العرض كالتالي: مباراة بين ام ضد ذا هارديز، وفاز في الآخر ذا هارديز. مباراة على لقب الاي سي دبليو وورلد تشامبيونشيب بين البطل بوبي لاشلي ضد تيست، وفاز في النهاية بوبي لاشلي. مباراة على لقب الورلد هيفي ويت تشامبيونشيب بين البطل باتيستا ضد مستر كينيدي، وفاز في النهاية باتيستا. مباراة لاست مان ستاندينج ماتش على بطولة الدبليو دبليو اي تشامبيونشيب بين البطل جون سينا ضد اوميجا، وفاز في النهاية جون سينا. ومباراة الرويال رامبل اللي فاز فيها ذا اندرتيكر. في السنة اللي سبقت عودة جون سينا المفاجأة وفوزه برويال رامبل 2008، عملوا رويال رامبل 2007 كانت كويسة جدا ومباراة كويسة. وشفنا في النهاية مباراة فردية بين اندرتيكر وشون مايكلز، ولان هم كانوا اخر اثنين متواجدين في الحلبة في الرويال رامبل، واللي خلت الجماهير بعد المواجهة بينهم دي ان هم مشتاقين جدا يشوفوا مباراة بينهم في راس المنيا. وهي المباراة اللي حصلت فعلا في راس المنيا 25، واللي ناس كتير بتعتبرها دلوقتي افضل مباراه في تاريخ راس المنيا. قبل مباراه الرويال رامبل دافع باتيستا عن لقب الوزن الثقيل ضد مستر كينيدي في مباراه منسيه. وبرضه مباراه اللاست مان ستاندينج ماتش بين جون سينا واوميجا على لقب دبليو دبليو اي كان مباراه ممتازه وملحميه، وكانت واحده من افضل مباريات جون سينا في الوقت ده، ونقدر نقول واحده من افضل مباريات اوميجا في مسيرته القصيره في دبليو دبليو اي. نروح بعد كده للمركز الاول وافضل رويال رامبل في التاريخ، وهي رويال رامبل 2001. تاريخ العرض كان يوم 21 يناير 2001، ومكان العرض كان لويزيانا امريكا. ومباريات العرض كانت كالتالي: مباراة على ألقاب التاج تيم دبليو دبليو اف تاج تيم تشامبيونشيب بين الأبطال كريستيان وإيدج ضد ذا دادلي بويز، وفاز في النهاية ذا دادلي بويز. مباراة سلالم على لقب ال WWF Intercontinental Championship بين البطل كريس بنوا ضد كريس جيريكو، وفاز في النهاية كريس جيريكو. مباراة على لقب ال WWF Women's Championship بين البطلة ايفوري ضد تشاينا، وفازت في النهاية ايفوري. مباراة على لقب ال WWF Championship بين البطل كيرت انجل ضد تريبل اتش، وفاز في النهاية كيرت انجل. ومباراة الرويال رامبل اللي فاز بيها ستون كولد ستيف اوستن. دبليو دبليو اي الظاهر ان هي ما حسيتش بالضغط عليها من ان هي تتفوق على نفسها بعد العرض الرويال رامبل اللي قدمته السنه اللي قبلها في 2000. عملت عرض ممتاز في سنه 2001 رويال رامبل، وهو يعتبر افضل رويال رامبل بالنسبه لي. عرض الرويال رامبل ده اظهر جميع النجوم الكبار في الروستر بتاع الدبليو دبليو اي ساعتها،
وهو ستون كولد ستيف اوستن، كين، ذا روك، ذا اندرتيكر، جيف هاردي. ولكن شفنا في الاخر ستون كولد ستيف اوستن بيفوز بالرامبل ويحقق 3 مباريات فوز بالرويال رامبل، والانجاز ده محدش حققه لغايه دلوقتي. طبعا الحدث الاكبر والابرز في العرض ده كان مباراة السلالم بين كريس بنوا ضد كريس جيريكو. ولحد دلوقتي اللقطات بتاع المباراة دي غير مريحة ان انت تتفرج عليها، يعني في لقطات جامدة جدا في المباراة دي، الا ان المباراة بتحكي قصة رائعة بصراحة وبتدي وقت ان هم يتنفسوا. وبس ده كان ترتيبي لافضل عروض رويال رامبل في التاريخ. قولوا لي انتوا ارائكم في التعليقات وترتيبكم لافضل 10 عروض رويال رامبل. بالنسبه لرويال رامبل 2024 احنا لسه ما عرفناش اي مباراه اتحددت فيه. كودي رودز قال ان هو هيخش الرويال رامبل، وبرده سي ام بانك لمح وقال انه هيخش. فدي الحاجه الوحيده اللي لسه عارفينها لحد دلوقتي يعني. ما فيش حاجه عارفينها او بناء تم بناؤه لرويال رامبل، لكن هنعرف مع الوقت. واستنوا حلقه التوقعات بتاع رويال رامبل 2024. وبس ده كان كل اللي عندي في الفيديو النهارده. اشترك في القناه لو مش مشترك، واعمل لايك للفيديو لو عجبك. وكان معاكم احمد سمير، اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. سلام.